عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي هنعمل مع بعض الفطير المشلتت الرائع ده، وانا هاكل اللقمة دي بالعسل. وتعالوا يلا نخش الفيديو على طول ونعمله مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفيديو بتاع النهاردة هنعمل فيه حاجة جميلة جدا ومميزة جدا، وهي الفطير المشلتت. هنعمله بالجلاش. طبعا انتشر في الفترة الأخيرة طريقة عمل الفطير المشلتت من الجلاش، علشان طبعا نتجنب العجن الكتير، وان احنا نفرد ونعملها نحطها في التلاجة شوية ونرجع نعجنها تاني ونفردها ونعملها بالسمنة، وده بياخد وقت ومجهود كبير، وكمان بياخد مكونات كتير وخاصة السمنة. النهاردة هنعملها بمكونات بسيطة جدا. عندنا لفة جلاش اهو الزهار، وعندنا نص كوباية سمنة، وعندنا علبة زبادي اللي هي الكبيرة بالقشطة بتاعتها بكله. طبعا في طريقة تانية بتعمل بالسمنة والقشطة بس بتبقى تقيلة شوية، فالزبادي اخف. هنعمله دلوقتي كده مع بعض ونقول واحنا بنعمله ايه الحكمة من ان احنا نعمله بالزبادي. احطهم على بعض كده واقلب كويس جدا الزبادي مع السمنه. ممكن اضربه كمان بمضرب سلك او حاجه، بس ايه انا شايفه انه مش محتاج كده. حلو قوي، بس انا هزود السمنه شويه. حاجة كمان كده قد معلقة كبيرة او معلقتين، مش مشكلة ابدا، حلو كله خير. واقلب تاني بس كده. دلوقتي هفتح الجلاش بتاعي. وهجيب القالب او الصينيه اللي هعمل فيها دي، صينيه بيتزا او صينيه بسبوسه عاديه، احط فيها نقطه زيت، اجيبها هنا بس كده عشان قريبه عندي. انا دهنتها بنقطه زيت، وهبتدي احطها بالشكل ده، نصها جوه في الصينيه ونص ورقه الجلاش بره. ورقه تانية احطها بقى المره دي العكس اهي، نصها كده ونصها بره الصينيه. وهبتدي احط خليط السمنه والزبادي بتاعي، اوزع كويس قوي كده. بالشكل ده. وبعدين ادور الصينيه كده، اجيب ورقه تانية الناحيه التانية. بعد ما دورت الصينيه بقى احط كده برضو نصها جوه الصينيه اهي ونصها بره. والورقه التانية حطيتها كده. واخدين بالكم انا عملت ايه كده؟ عملت الاربع اتجاهات. بصوا ركزوا معايا، ادي ورقه اهي، وادي ورقه بره، وادي الناحيه دي كمان والناحيه دي.
كله بره. همشي بالطريقه دي على طول، وكل راق احط الزبادي الخليط بتاعي اللي هو الزبادي بالسمنه. حطي كده كميه حلوه وما تخافيش، متقلقيش من اي حاجه. ولما يستوي مش هيبان بقى الزبادي ولا هيبان انت حاطه فيه ايه اصلا، غير انك هتاكلي حاجه حلوه جدا. نسيت اقول لكم في اول الفيديو ان ممكن تحطوا معلقه سكر. انا هحط فعلا دلوقتي سكر، ثواني اهي، حوالي معلقه سكر كده احطها على خليط الزبادي وهقلب. سوري معلش انا نسيت الخطوه دي. وهحط ذره ملح كمان اهي، اهو حبه صغننين قوي ملح، يعني السكر اكتر. المفروض ديت في الاول يا جماعه، بس انا الحمد لله افتكرت اهو مش هيجرى اي حاجه. لما وهي بتستوي ايه اللي ما تحطلوش في الاول ده بالسكر هياخد الطعم برضه. هكمل وابتدي اعمل الراق التالت، ادور اعمل بقى العكس تاني وارجع تاني اعمل كده اهو. الناحية التانية كده اهو، واحط الخليط الجميل بتاعي ده، السمنة بالزبادي، ممكن لبن رايب بدل الزبادي. وهقولك دلوقتي حالا ليه انا فكرت في الزبادي مش في القشطة. طبعا انا قلت لكم في اول الفيديو ان ممكن بالقشطة، ناس كتير عملته على اليوتيوب بالقشطة، القشطة مع السمنة او مع الزبدة وتعمل الخطوات دي، وبيطلع برضو فطير جميل جدا، بس بيبقى تقيل عشان القشطة مع الزبدة او مع السمنة. فانا فكرت في الزبادي دي. جاتلي منين فكرة الزبادي؟ من ان انا لما باجي مثلا اعمل عجينة بيتزا او فطاير بحط علبة زبادي في العجينة، بتبقى طرية وجميلة وهشة. فجاتلي الفكرة من كده، طب انا ليه ما جربش ده في الفطير المشلتت؟ جاتلي من هنا، جاتلي الفكرة بتاعت ايه، بدل القشطة احط الزبادي، وفعلا كانت فكرة هايلة جدا. هدور الصينية واحط تاني ادي كده، ادي راق وادي كده الراق التاني. طبعا الحاجات المقطعه دي ما تقلقنيش ابدا ابدا، لانها كلها تتدارى في الاخر اهو كده اهو. احط بقى تاني هنا كده. لو كميه الزبادي مع السمنه طلعت كتيره على الفطيره اخليها ابقى اعمل بيها فطيره تانية، او لو هعمل فطيرتين 3 في نفس الوقت يبقى ايه يعني مفيش حاجه هتخسر، يعني كله بينفع. احط بالشكل ده. عندي بقى المدغدغ ده اللي هو اتقطع مني ده احطه في النص كده اهو، ولا اي حاجه خالص، بالعكس هيديني ايه توريقه اكتر اهو. انا حطيت الورق الصغير اللي اتقطع مني وانا بفرد الرقاق، حطيته كده اهو، وهبتدي احط تاني عليه بالشكل ده زي ما انتوا شايفين كده. حطي وغرقي ما تقلقيش من حاجه، لما هتستوي هتبقى جميله جدا، تعجبك قوي والله، تحفه تحفه. هتعمليها كده على طول، ولا هتحطي قشطه ولا حاجه، علبه زبادي وشويه سمنه ولفه قمر لفه جلاش، سوري كنت هقول لفه قمر الدين، معلش الشغل ده فكرني برمضان فافتكرت قمر الدين. يبقى عندنا ايه، علبه زبادي وشويه سمنه ولفه الجلاش، ونتكل على الله ونعمل احلى فطير كده. انا خلصت، هبتدي بقى كده بقى، هبتدي اقفل الشغل بتاعي، اقفل الفطيره بتاعتي. اشوف برضو لو عندي ورقه كده متقطعه او حاجه اقفلها هي الاول عشان الشكل النهائي لما اقفل الفطيره بتاعتي يبقى حلو اهو كده اهو. هبتدي اقفل بقى ايه راق راق واظبطها كده، وهحط برضو يعني كل راق هقفله
اروح برضو حاطه في الخليط بتاعي الزبادي بالسمنه وعليه معلقه السكر وذره الملح. هبتدي اقفل الدور او الصف او الورق التاني اهو كده، واسوي بقى الاطراف كده اهو بالشكل ده. اقفل كده واحط الخليط بتاعي بالشكل ده. الصف اللي بعديه او الدور اللي بعديه اهو كده، واللي قدامها كده، واساوي كده اهو. اسويها كده بايديا، احط برضو السمنه والزبادي. انا دلوقتي يا جماعه مولعه الفرن على درجه حراره متوسطه عشان على ما اخلص الفطيره بتاعتي يكون الفرن سخن. ادخل الفطيره الاول من تحت، احطها على الصاج على الشبكه اللي في النص، او لو الفرن بتاعك مش حامي قوي حطيها تحت شويه بس تبقى عينك عليها. اول ما تبتدي تحسي الاطراف بدات لونها ياخد اللون الذهبي، فخلي بالك درجه اللون انت اللي بتتحكمي فيها. تاخد اللون الذهبي كده تبقى داخله على الاحمر سنه، تروحي ايه مطلعاها تحت الشوايه، تاخد اللون الذهبي الجميل برضو من فوق، ويبقى عندك احلى فطيره مشلتته تاكليها بالف هنا وشفا. اخر صف، بصوا بقى اخر صف ده مهم قوي، مهم جدا تشوفوا هنعمل ايه. اخر حبه زبادي عندي بالسمنه، احط كده، احطهم على اخر دور. خلاص كده هدخلها كده الفرن؟ لا لسه. طيب هعمل ايه؟ خطوه مهمه جدا، انا مش هخليها كده، يعني مش هدخلها الفرن كده. طب هعمل ايه؟ نخليها عندي ورقه كده شكلها حلو في الاخر، احطها على الوش، اسويها كده او اتنيها من هنا كده من الاطراف، اروح ايه تانياها كده، واجي من هنا برضو اروح تانياها كده، اروح تانياها حاطه كده، ومن هنا برضو واتني كده. ايه رايكم في الشكل؟ بس انا مش عايزه اكتر من كده. ممكن تحطي على الوش ايه سمنه بس، مش حاجه تانية، مش زبادي بقى، مش عشان خلص يعني فانا مش احط سمنه بس، لا ممكن تحطي سمنه بس على الوش. انا عن نفسي مش هحط، بس انتي ممكن تحطي لو انتي عايزه. انا شايفاها كده كفايه جدا، السمنه باينه اهي من الورقه اللي تحتها. انا هدخلها الفرن كده الاول، هحطها من تحت لحد لما الاطراف بتاعتي كده تبتدي لونها يبقى ذهبي، وهوريكي شكلها، وبعد كده نروح مطلعينها نحطها تحت الشوايه عشان تاخد اللون الذهبي الجميل. هدخلها الفرن ولما تطلع هوريها لكم. بصوا انا طلعتها دلوقتي من تحت، طلعتها من تحت، بس هي طبعا ايه سخنه جدا. بصوا الاطراف اهي، الاطراف لونت اهي بقى لونها كده ذهبي شويه على بامبا كده. انا كده طلعتها، شايفين السمنه بتاعتها كمان، السمنه اللي جواها بدات تبك سمنتها، شايفين الطراوه. انا بس طلعتها عشان اوريكم الشكل بتاعها. دلوقتي انا هحطها تحت الشوايه تاخد اللون بتاعها، وبعدين نطلعها ونقطعها مع بعض ونشوف شكلها. الريحه بقى مش عايزه اقول لكم ريحتها جميله قد ايه. انا هدخلها دلوقتي احطها تحت الشوايه، ولما اطلعها اوريكم شكلها بقى جميل ازاي. طلعنا الفطيره بتاعتنا من الفرن، بصوا الشكل عامل ازاي، تحفه تحفه تحفه. عايزه اقول لكم كمان ان هي طريه جدا وغرقانه السمنه والزبادي اللي احنا خلطناهم على بعض. شكلها جميل جدا، بس انا هسيبها لحد لما تهدى شويه لانها سخنه، وبعد كده نقطعها مع بعض ونشوف شكلها جميل ازاي، واوريكم التوريقه بتاعتها من جوه. بس عشان تفضل محتفظه بطراوتها ما تنشفش، انا هجيب فوطه كده اهو مبلوله
ومعصورة يعني مندية، وهغطيها واسيبها تهدى مع بعضها. طبعا الخطوة دي مهمة لأي فطاير أو عجاين، طبعا فيما عدا البيتزا. أي عجاين أو فطاير بعملها هطلعها أغطيها كده بفوطة مبلولة عشان تحتفظ بطراوتها والرطوبة بتاعتها جواها ما تنشفش مني. اسيبها شوية لحد لما تهدى ونرجع تاني نشوفها مع بعض. دلوقتي هنشوف الفطيرة بعد ما سبناها شوية. هنشيل الفوطة من عليها ونبتدي نغرفها. هجيب طبق كده كبير، هعمل كده وهقلب علشان اللهم صل على النبي. ايه الشكل الجميل ده. دلوقتي بقى هنقطعها عشان نشوف هي قد ايه طريه وجوسي كده وجميله. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين وانا بقطعها باينه الطراوه طبعا اللي فيها. قطعنا بس حته عشان نشوف الشكل بتاعها اهي. فطيره ولا مش فطيره؟ وادي التوريقه بتاعتها اهي. ولا عجن بقى ولا فرد ولا نتعب في فرد الفطير المشلتت. اهو عملناه. علبه زبادي، شويه سمنه، ولفه جلاش، ونعمل احلى فطيره مشلتته. الشكل قدامكم اهو. ادي التوريقه بتاعته شايفين. طبعا لو قعدتي تعجني وتفردي مش ممكن تطلعي التوريقه الجميله دي. والطعم تحفه، انا بضمن لك الطعم. حاجه هايله بصراحه، لازم تجربيها ان شاء الله هتعجبك. حطي بقى معاها عسل نحل او حطي جبنه قديمه او حطي الاتنين وكلي بقى واضربي الفطير المشلتت الجميل بتاعنا ده مع عسل النحل. وجربي ودوقي وادعيلي الشكل الجميل دوت مع الطعم الرائع. الخلطه اللي حطيناها ان شاء الله هيعجبك قوي. وخليكي معايا في كله عندي عشان نعمل كل جديد ومفيد ان شاء الله تعجبكم. شكرا وباي باي.